تعلمون الجامعة كانت على هامش الأولويات في المغرب، والنقاش حول العولمة لم ندخل إلى هذا النقاش من زاوية العلم، بل دخلناه من زاويات تصدير ما يمكن تصديره من منتوجات فلاحية أو صناعية، واعتمدنا على مستوى العملة الصعبة، على السياحة، على تحويلات المغاربة المقيمين بالخارج، وعلى بعض الاستثمارات الأجنبية في المغرب. اليوم مع تراجع الاستثمارات الأجنبية، تراجع السياحة، تراجع تحويلات المغاربة المقيمين بالخارج، أدركنا أن النهج الذي سلكناه ليس هو بالصحيح، واليوم نقول لا يمكن للمغرب أن ينطلق دون أن يضع الجامعة في قلب الإشكالية، في قلب ولوج العولمة، في قلب التنافسية. هذا الآن أصبح قناعة، ولكن تدارك العجز هو الإشكالية الكبيرة. عدد المغاربة الذين يتابعون دراساتهم خارج المغرب هو 52,000 طالب، أنتم جزء من 52 طالب. والعملة الصعبة التي خرجت من المغرب سنة 2011 2.6 مليار درهم، زائد كلفة التنقل، زائد المال الذي يخرج على هامش القانون. على الأقل 4 أو 5 ملايير درهم تخرج سنويا، لأننا لم نوجد للشاب المغربي مجالا ليتابع دراسته داخل المغرب. النتيجة لأن لم تكن الجامعية الأولوية، لم يكن التعليم هو الأولوية، ولدينا فقط 516,000 طالب. كوريا اليوم لديها 3.5 مليون 500 مليون 3 مليون و500 ألف طالب في كوريا، عندنا 516,000. الجزائر لديها 1,400,000 طالب. تونس في 2010 كانت لديها 350,000 طالب و20,000 أستاذ. المغرب فيه 516,000 طالب و13,000 أستاذ. هذا يعني أن الدول الأخرى وضعت التعليم على رأس الأولويات، والمغرب جعل الجامعة على الهامش. اليوم نريد معالجة هذه الإشكالية. كيف؟ العجز كبير في كل المستويات وفي تقريبا جميع التخصصات. هل نعالج إشكالية التخصصات؟ هل نعالج إشكال الكم؟ هل نعالج إشكال الجودة؟ إشكالية اكتظاظ في الجامعات ذات الولوج المفتوح تجاوزت كل ما يمكن أن نتخيله، إذ وصلنا في أكادير إلى حوالي 250 طالب لأستاذ واحد، والمعايير الدولية أقل من 30 طالب لأستاذ واحد. فرق كبير جدا بين المعايير الدولية وما يجري في البلد. كيف يمكن أن نطالب من الأستاذ أن يوفر الجودة والطالب لا يجد كرسيا، والأستاذ يصحح 5 مرات أو 10 مرات ما يجب تصحيحه؟ إذا مشكل اكتظاظ ثم معالجة مشكل الجودة. الآن نسعى إلى تجاوز إشكالية الاكتظاظ وإلى توفير الأساتذة، ولكن لن يحل المشكل بهذه الطريقة، لأن العجز في التخصصات يتزايد سنة بعد سنة. في العولمة هناك تخصصات كل سنة تخصص جديد، وهذه التخصصات لا نجدها في السوق. زيد على هذا أن هناك شركات كبيرة تأتي إلى المغرب وتبحث عن تخصص معين لم نحضره في السوق. على سبيل المثال بومباردية عندما جاءت المغرب
تريد تقنيين، تريد مهندسين. لم نحضر مهندسين في الطيران. عندما جاءت لوغان إلى طنجة لإنتاج 400,000 سيارة، بدأنا في التكوين من أجل هذا المعمل، ولكن كوناه تقنيا، وغدا يجب أن نكون مهندسين، لأن التكنولوجيا تستقطب من خلال المهندس. إذن الجري وراء تخصصات. كل ما جاءت مؤسسة كبيرة هل لدينا متخصصين ومهندسين في هذا المجال؟ في الطب حدث ولا حرج. في الهندسة المعمارية حذاري، هناك عدد كبير من المغاربة هنا في الهندسة المعمارية، فقط البناء البناء البناء. الهندسة المعمارية، الهندسة تجاوزت مجال بناء العمارات إلى مجالات واسعة. الآن نتكلم عن الاركيتكتور سباسيال، الاركيتكتور ايروتيك، الاركيتكتور دي فواتير، ديزاينر. هذه المجالات غير موجودة في المغرب. إذن عندما يذهب طالب ويكلف والديه يعني أموالا، عليه أن يبحث وأن يدرس في المجالات الغير موجودة في المغرب، لأنه كل ما رجع بشهادة ليس لها مقابل في السوق فهو مطلوب. أما أن نخرج خارج المغرب ونأتي بنفس الشهادات الموجودة في المغرب فما الفائدة؟ إذن قلت أن هناك تخصصات في كل المجالات، وعلى الشباب اختيار تلك التخصصات اللازمة بالنسبة للمغرب. هذه التخصصات لا يمكن أن تعالج من طرف الطلبة الموجودين في الخارج، وعليه قررنا أن نجعل من المغرب قطبا علميا، قطبا للبحث العلمي، وبالتالي قطب للإنتاج. كيف؟ أقنعنا بأوروبيين، وعلى رأسهم الفرنسيين ثم الإسبان، وقريبا إن شاء الله إيطاليا وكندا، أنهم لا يمكن أن يليجوا الأسواق الإفريقية إلا من زاوية المغرب. البحث العلمي في المغرب من أجل تكوين والإنتاج للأسواق الإفريقية. إفريقيا الآن النمو الاقتصادي 5 إلى 7% سنويا. هذين في ال10 سنوات المقبلة السوق الإفريقية ستكون سوق ضخمة، وأوروبا فقدت هذه الأسواق لصالح الصين. وإذا أرادت أن تسترجع جزءا من هذه الأسواق لا بد أن تنتج بكلفة ضعيفة، والكلفة الضعيفة لا يمكن أن تكون في أوروبا. إذن ممكن إنشاء مقاولات في المغرب، ولكن في أي مجال. إذا أخذنا السيارة الألمانية فلن تجد سبيلا إلى تشاد ومالي، حتى إذا هناك وقع فيها عطب من سيصلحه؟ كلها إلكترونية. قلنا لابد من البحث العلمي وفق حاجيات هذه الأسواق. القطار السريع الفرنسي TGV لن يجد كذلك منفذا إلى مالي وتشاد وغيرها، ولكن إذا أنتجنا قطارا لو كوست في المغرب ممكن أن ننافس الصين. إذن فهموا أن ممكن فعلا للمغرب أن يكون قطبا للتكوين لصالح الدول الأخرى والعربية، ولصالح المغرب ولصالح مقاولتهم. ماشي لسواد على المغاربة. لا بد أن تظهر للآخر أنه له مصلحة لاستيطان في المغرب، لأننا دخلنا في منطق وين وين، رابح رابح. الآن هناك معاهد مدارس فرنسية، ليكول سنترال دو باري، l'INSA, l'école d'architecture Paris-Est, Valenciennes, à Grenoble et Pont-et-Chaussée pour la logistique, le CNRS
للبحث العلمي، جزء من البحث العلمي الفرنسي سيقام بالمغرب. نحن في نقاش الآن مع بوليتكنيك برشلونة، مع بوليتكنيك تيران، ومع جامعات كندية، وخصيصا مع لينارس وهو المقابل للسينارس فرنسي، التمويل ليكون هناك شراكة في البحث العلمي داخل المغرب دائما من أجل ولوج أسواق لا يمكن أن تلجها كندا أو ألمانيا وغيرها. إذن هناك قناعة، والحمد لله إذا تابعتم عندما جاء هولاند وقعنا على إنشاء هذه المعاهد، وهي مؤسسات كلها ذات طابع غير ربحي، الفونداسيون، ماشي الفرنسيين جاوا باش يديو الفلوس، بل العكس، على عكس ذلك الحكومة الفرنسية ستدعم هذه المؤسسات في إطار التعاون، لأن لها مصالح، لها مقاولات في المغرب، وهذه المقاولات لابد أن تجد أطر، وكذلك لها مصالح في جنوب المغرب، دول الساحل. كم من رخصة فيزا سيعطى للماليين أو ديال فرنسا، وكم سيكلف فرنسا؟ إذا التكوين داخل المغرب سيكون أرخص من أن يكون هناك تكوين داخل كندا أو داخل فرنسا. إذا دخلنا في منطق آخر نناقش الآخر من زاوية مصلحته. لا نسعى أتوا إلى المغرب، لا، أقول له لك مصلحة بأن تأتي إلى المغرب. والآن هناك جامعات كثيرة خاصة من كندا تريد موقعا بالمغرب. إذا نجحنا في بيع الفكرة أن المغرب يمكن أن يكون قطبا هب يونيفرسيتير. الآن حتى الليبيون جاءوا يطالبون بتدريس أبنائهم في المغرب، وبالمقابل لأن كان مع الأسف يجي شي واحد من السعودية من قطر تيقرا مجانا. لا، المغرب كيتصدق على الدول البترولية. ابتداء من السنة المقبلة بالنسبة للأجانب سيكون تكوين بالأداء، لأننا نريد استقطاب طلبة ولكن ماشي بالمجان. أستراليا تربح من جامعاتها أكثر ما تصرف عليها. إذا ممكن للمغرب أن يربح من التكوين عيدا، قلت لكم سابقا 2.6 مليار خرجت من المغرب. نريد أن نربح أكثر من ذلك من الجامعة المغربية، ولكن لا بد من تأهيلها، لا بد أن تكون في المستوى. وكذلك هناك تعاون مع الجامعات المغربية لسد الخصاص في كثير من التخصصات، خاصة على مستوى الماستر. هناك كما قلت تخصصات جديدة لا بد من إدخالها إلى الجامعات المغربية بالتعاون مع الآخرين. هذا كذلك ما نناقشه مع الأتراك. لهم مقاولات كثيرة ويريدون كذلك الذهاب إلى إفريقيا، وهم كذلك اقتنعوا أن المغرب هو المحطة الأساسية نحو إفريقيا. إذا أقنعنا الآخرين أن المغرب هو القطب على الصعيد الإفريقي، كونوا على يقين أن الاقتصاد سينمو بسرعة. لماذا؟ إذا جئنا بالأطر بالمهندسين الإسبانيين والمغاربة تكونوا وفق المنطق الإسباني، سأستقطب الاستثمارات الإسبانية، كذلك بالنسبة لفرنسا وكندا وغيرها. إذا سنستقطب الاستثمارات إلى المغرب من زاوية التكوين، من زاوية الجامعة، لأن عندما تأتي تريد مقاولة معينة أن تستثمر في بلد معين، أول حاجة الطاقة البشرية، هل لديكم الموارد البشرية؟ إذا تكوين الموارد البشرية عنصر أساسي، ونحن بصدد التكوين. وبالنسبة للسنوات المقبلة سيتم بناء إن شاء الله مستشفى جامعي ضخم في الرباط، 2.5 مليار درهم، كلية الطب ومستشفى جامعي في أكادير، كلية الطب ومستشفى جامعي في طنجة، ومدارس من نوع لويستي في مدن كثيرة. إذن هناك مشروع طموح من أجل الزيادة في عدد الطلبة وزيادة كذلك في الجودة. قد يقول سائل هناك بطالة، أعطوني بلد واحد، لا أظن أن تركيا نموذج، فرنسا أعطينا نموذج دائما لإسبانيا،
50% من حاملي الشهادات في اسبانيا عاطلون، 35% من حاملي الشهادات في ايطاليا عاطلون. هل هذا يعني ان هذه الجامعات ليست الدوره الاقتصاديه هي التي تنتج الشغل وليست الجامعه. الجامعه انها تجر المجتمع نحو مجتمع المعرفه. 516,000 طالب عدد قليل، هذا يعني ان الاميه كثيره. الدول التي تريد ان تخرج مجتمعها من الاميه نجد عدد طلباتها كثار، بغض النظر هل سيجد عمل ام لا، لان الفكر في المغرب كل من حمل الشهاده يجب ان يجد شغلا في الاداره. سويسرا كلهم ما عندهم شهاده، المجتمع كله يخدم في الاداره. لا يعقل كل من تخرج يجد موقعا في الاداره. هذا كان ايام زمان في الستينات والسبعينات، لان عدد الاطور كان قليلا والمناصب كانت كثيره. الان الاداره المغربيه مليئه بالموظفين. اذا ثقافه إنتاج الثروة ليس ثقافة اعتماد على الدولة، والدولة أفقر خلق الله. باك زائد 5 في الإدارة المغربية 8,000 درهم. هل يمكن لعائلتنا أن تعيش في الدار البيضاء ودار الرباط 8,000 درهم؟ الضعيف هو الذي سيبحث عن الإدارة. لا بد الثقافة الموجودة، لا بد من فتح المجال للمقاولة. والمهندس الذي تخرج من المدرسة دون أن يحمل معه مشروع لا بد أن يرجع إلى المدرسة حتى يجد مشروعا. الخروج من مدرسة المهندسين أخرج ولدي مشروع أو مع مقاولة. أما أن أخرج بشهادة وآتي أريد العمل عندي شهادة، الشهادة لا تعطي الشغل. ماذا عندك في الرأس؟ ماذا يمكن أن تعمل بيدك؟ هذا هو الفيزا للشغل. أما الشهادة جوزت الشهادة، هي ضرورية ولكن ليست هي الأصل. وأدعو الطلبة أن لا يكون عندهم عقلية انتهازية مع العلم. العلم اللي بغى العلم ما يجيش الحروزة. كاينش الحروزة هنا ولا لا؟ 3 متر كاينين؟ قول لنا. لا ما كاين. نقول ان لا، هي النقل اللي تينقل غير تفتح قوس، هي عنده ثقافه انتهازيه مع العلم. ماشي بغى العلم، بغى الشهاده. واللي عنده ثقافه انتهازيه مع العلم لا مستقبل له في العولمه. العلم المتميز في كل التخصصات له موقع. ولكن الآن 10 المعدل و11 المعدل لم تعد مجدية، لأن المنافسة في العلم كالمنافسة في المقاولات، كالمنافسة في أي مجال. إذا انسوا ثقافة الشهادة واعتمدوا ثقافة العلم، ثقافة البحث العلمي. وألا يبحث المثقف على أن تكون له قيمة اجتماعية بالمال أو المظاهر، behaviorism. لا تفكروا في الفيلا، لا تفكروا تكون عندي فيرما. هذا منطق ليس منطق العالم، هو منطق شريحة معينة قد تسعى إلى كسب القيمة من الصالون ديالو، من الطوموبيل ديالو. ولكن العالم له قيمة ما اسمها فرض انترانسيك. هذاك الاخر المظاهر هي اللي كتعطي القيمة. اذا بالنسبة للطالب لا يجب بتاتا ان يسعى الى كسب القيمة من الملابس، هذا غير شيفونات ولا من مظاهر. راه هذا هو ما يسمى كان يتسمى بالبيهافيوريزم. هذا فرنسا في السنوات العشرين من القرن الماضي الموضة شنو كانت؟ لا فواتور ديكابوتابل، لا كروند فيلا. هذا هي باش كان بدا يتعامل. ولكن اش تيسميهم الان؟ لي زاني فول. الفرنسيين كانوا حمقين. حذاري أن نعيش حماقة الفرنسيين في العشرينات. أن الإنسان
يتباهى للمظاهر. الناس كيكرهوا باش نودو في الراس في العلم ولا الشعار في يدي بيدي اللي ما عندوش هادشي، لان الا غير الحوايج غتحيد. هذا هو قيمة الإنسان. إذا أدعو شبابنا إلى أن يعتمد العلم كمعيار للتميز، وليس المال وليس الثروة وليس ولا في سوريا كان عندهم المال، ولكن اللي كان عالم راه مشى قلب بلاصة بالعلم. إذا أنتم تسعون إلى العلم وقد قطعتم مسافات كدتم أن تصلوا إلى الصين، اطلبوا العلم ولو في الصين. إذا كونوا طلبة العلم، طلبة الاجتهاد، طلبة القوة، طلبة الأمانة، لأن بلدكم بأمس الحاجة إلى ثقافة جديدة، إلى ثقافة المبادرة، إلى ثقافة العلم، إلى ثقافة يعني منافسة الآخر. المثقف لا يستسلم، والحلول دائما نسعى إليها من خلال العلم. إذن من حمل العلم معه فلا خوف عليه. السوق العالمية الآن سوق الشغل أصبحت عالمية. 18% من خريجي المعاهد المغربية يذهبون خارج المغرب، كندا، الإمارات، فرنسا، 18%. وقد تلقون عروض خاصة وأنتم تتقنون الإنجليزية، عروض في دول الخليج كثيرة جدا. إذن حتى لا يكون الهم الأساسي هو الشغل، الهم الأساسي هو كسب العلم، وكل من كسب العلم كسب الشغل. بدون علم لا شغل. شكرا لكم. باش شكر الله للسيد الوزير على هذه الكلمة. غناخذ الوقت باش نسمعوا غتاخذ الوقت. فين غتاخذ؟ ناخذ الوقت باش نسمعوا الطلبة أكثر باش تكون الإجابات. أي مرحبا تفضل. نبداو ناخذوا سمحوا لي قبيله نسيت نرحب معنا جامعة الحسن الثاني من المحمدية معنا حاليا، ثم جوت زيارة لإسطنبول باش يشوفوا التجربة التركية كلية الأدب. ياك ما حاجة. إذا نبداو ناخذوا في الأسئلة. سي حسن. إبراهيم. إسماعيل. زيرو. شكرا. تم شكرا. عبد الله. الطلبة أو حتى أولياء الطلبة؟ غادي نقول لك هي ناخذ الطلبة ونعطيو لأولياء الطلبة. محمد بن طارق. محمد بن طارق. لا طلبة. طلبة هذا مصطفى. إذا نسدوا لأي حد الطلبة الأساتذة وأولياء التلاميذ. مرحبا بك. بوزيدي. طيب إذا نبداو بهذه البركة هذه. إذا بقى لنا الوقت في لائحة أخرى ما بقاش الوقت نكتفي بهذا القدر. سياسة. أنا مش أولا نفس الحزب الدولي أنا السؤال الأول ديالي بغيت نقول لك يعني نتمنى لو تكلمتي لنا شوية عن المصير ديال الطلبة المغاربة في تركيا. يعني شوية حنا أغلبية الطلبة المغاربة تنبقى نفكروا القضية ديال المعادلة واش كاينة ولا ما كايناش. يعني أي طالب مغربي كاين هنا عنده هذا الحاجز هذا. خبر سعيد. ثانيا هو بغينا نشوفوا هذا ديال الزيارة ديالك اش قلتي لهاد الناس اش قالوا لي شغلك.
هذا الشيء السؤال الثالث اللي تيخص السؤال الثالث اللي كيخص هو صراحه مجموعه من الطلبه انهم كانوا تنفكروا واش كاين شي امكانيه ديال لي ستاج اغلبيه الدراري تيجي تيقرا هنا مثلا في الصيف تيهبط للمغرب هذيك الشهرين شهور عمر يحس في المغرب علاش ما يديرش انه ستاج واش كاين شي امكانيه انه مثلا طالب يجي واحد اتيستاسيون سكولير يهبط للمغرب يدير ستاج هذا من ناحيه الطالب. نسولك شويه في السياسه يعني بغينا نسولك فين وصلتوا مع التماسيح والعفاريت يعني داخل الوزاره ديالك طبعا حنا تنهضروا على الوزاره ديالك. ثالث النقطه الرابعه بغينا نسولوا في القضيه ديال المساله ديال الاستثمار. علاش المساله هذه وصلتوا ل 15 مليار حبستوها من الاستثمار؟ يعني كانت كحكومه اتخذتوا القرار باش انكم تسدوا درهم في البوازوط وكذا درتوا قرارات جريئه صبر عليها الشعب المغربي ولكن انهم باش تحيدوا 15 انا تقولوا ما خصناش نقيس المقاصه الا كان بالكاد يقول بحال هكذا غادي نهزم الاستثمار ونحط في المقاصه دابا اضطر انه يحبس الاستثمار حيد واحد 15 مليار درهم. يعني هذه المساله هذه هي اللي كانت. سي هشام بدات تكون الاسئله اولا كنشكر السيد الوزير على التواصل ديالو مع الطلبه. نحن جد فرحين لانه اغلبيه ديال الوزراء اللي كيجيو يعني الا كيخصصوا وقت للطلبه المغاربه وهذا الشيء كيفرح كيدل على انه هذه الشريحه من المجتمع الحمد لله ما نسيتوهاش. واللي حنا ايضا لاملنا الكبير في هذه الحكومه الجديده. اولا الاسئله ديالنا ستكون كلها خاصه بالطلبه والشق الطلابي. انا من المدينه ديال اكادير وفعلا شفت سي هشام اسمح لي هذه النقطه الطالب ديالي يتكلم مع فاصول الجامعه وباش التفسير الوزير يتعرف. الاسم هشام الخطاب من اكادير تخصص ادرس في جامعه اسطنبول التقنيه شعبه ديال الهندسه المدنيه. يعني الاكتظاظ اللي كاين في الجامعه ديال ابن زهر للاسف يعني اكتظاظ غير مقبول. وانا كيبان لي من الاسباب اللي كاينه هو ان الجامعه هي الرافد الوحيد بالنسبه للجنوب وبالاقاليم الشرقيه يعني الشرقيه الصحراويه الجنوبيه الشرقيه الرافد الوحيد هو الجامعه ديال ابن زهر. انا اطرح التساؤل علاش ما يتبناوش الجامعات في ديك المناطق؟ علاش الناس ديال الوزازات محرومين من الجامعات؟ علاش الناس ديال العيون محرومين من الجامعات؟ انا كيبان لي ربما المشاكل السياسيه خلات ان هذه الفئه هذه تحرم من كم دروس. انا اطرح التساؤل الان غادي تبنى جامعه كليه ديال الطب واش كليه ديال الطب هي فقط هي اللي غادي تحل لنا المشكل؟ واش دوك بين نعم باينه. المساله الثانيه هو ذكرتوا استقطاب ديال الجامعات الاجنبيه غادي تجي لتركيا. يعني الدراسه ستكون بالمقابل. واش الشعب المغربي يعني الفئه الكبيره من الشعب المغربي قاده انها تدرس بالمقابل؟ السبب في التوظيف هو الثقافه السائده في البلاد. فعلا الثقافه سائده وحتى يعني الاسر كل واحد كيقول لك يعني الا خدمتي مع المخزن مزيان. ولكن كيبان لي ماشي فقط الثقافه ولكن حتى الدوله تكرس هذا المفهوم هذا من خلال الطبيعه ديال الدراسه. حنا عندنا مثلا بالنسبه للهندسه عندك واحد العامين ديال الكلاس بريباراتوار الانسان كيقرا الرياضيات والفيزياء وكذا مواد يعني التيوري بشكل مكثف ما كيكونش عنده وقت انه يعني يفكر في المشاريع الى غير ذلك بخلاف الطريقه ديال الدراسه هنا اللي كاينه كتفتح للطلبه انهم يشاركوا في انشطه اقتصاديه الى غير ذلك. الجامعات التركيه هنا لها شراكه مع مؤسسات ضخمه مثلا النموذج ديال توبيتاك اللي كتدعم البحث العلمي وكتلقى مثلا جامعه لها دور مثلا في الانتاج ديال الغواصه التركيه ولا لها دور في الانتاج ديال الدبابه التركيه ولا المراكب التركيه. بالنسبه للمغرب واش غادي يكون هذا التوجه ولا لا؟ ايضا من الامور اللي كتنفع هنا اللي كتنفع التعليم هو نظام المنح. نظام المنح للاسف ما حاضرش بزاف هذا نظام المنح عندنا في المغرب. ما كاينش شي واحد كيقرا عاد مؤخرا ولات شي بركه. ولكن هنا نظام المنح معروف يعني غير كتقرا مثلا السنه الاولى كتجيب التفوق كتقول لك الدوله غادي نعطوك منحه يعني ارجون دو بوش باش تقرا الدوره الثانيه الى غير ذلك. السلام عليكم. سي ابراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على اشرف المرسلين. ابراهيم داوود مدينه شفشاون الشمال. التخصص انا ادرس يعني اللغه التركيه السنه المقبله ان شاء الله ادرس يعني سادرس تخصص الهيات هو يوازي في المغرب كنا نقول يوازي الدراسات الاسلاميه وشيء من هذا القبيل. انا خلال حديثك استاذي يعني فهمت انك اقصيت فئه اخرى، اقصيت شعبه اخرى بحيث انك تتكلم فقط عن الشعب التقنيه والعلميه الى غير ذلك واقصيت الشعب الادبيه. هل الشعب الادبيه ليس لها محل في المغرب؟ يعني الى غير ذلك يعني الان انا عملت هذا التخصص الذي ادرسه هل في المغرب ممكن يعني اجد مستقبل الى غير ذلك؟ سؤال اخير ربما قرات